بالفتوحات العربية في العهد وراء الراشدي الأموي راحوا إلى باكستان، إلى القارة الهندية وإلى الشرق، أتوا بأصحاب الجاموس. محمد القاسم. إيه، محمد القاسم. أبو القاسم الثقفي. الثقفي. أتوا من أنهار الإندوز، النهر الإندوس وغيرها. بنجاب. إيه، نعم، كان أكو رعاة للجاموس، هم جابوا الجاموس، يعني هم بالقرن الهجري الأول. الحقيقة هذول هم المعدان، يعني لا دليل على أن السومريين كانوا يعبدون الجاموس، كانوا يعبدون البقر أو يبجلون الثور. دكتور مجيد، أنا دا أتكلم السومريين بالألف الرابع خامس قبل الميلاد، أنا دا أتكلم عن 700 ميلادية، مو هيك القرن الأول. تشريحيا ممكن يتشابهون مع السومريين الآن؟ لا، شوف أقول لك شيء، يعني لا، يعني أنت قلت لي المعدان هم أصحاب الجاموس اللي جابهم، اللي الفتوحات العربية الإسلامية جابتهم من غرب الهند والباكستان الآن.